انيس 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 انيس، تعال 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 تعال. نعم، هي نعم. انيس، بتحب تلعب اكثر لعبه مثيرة في العالم؟ لعبة احزر شو بعدين؟ طبعا بحب العب، بحب الالعاب المثيرة. عظيم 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 عظيم. تعال تعال تعال، طلع طلع طلع، انتبه منيح. شوف انا عندي 1 2 3 مشابك ورق. مشابك ورق؟ انا فكرتك بدك تقول لعبه مثيرة. هي هيك هيك، هي مثيرة صحيح. وهلا اطلع على هدول، انا معي 1 2 غطي اناني. غطي اناني؟ خليك معي، خليك معي. انا هيك معك. هيك بدي اياك. بعدين انا معي 1 2 3 مشابك ورق. وهلا اجى الجزء المثير في اللعبة. احذر شو بعدين، شو ممكن يكون؟ احذر شو بعدين، شو فكرك تقول؟ احذر شو بعدين، شو فكرك تقول؟ احذر في الوقت قبل ما الجرس يرن. انا بحب هذا الجرس. وهلا بتقدر تعرف شو في بعدين؟ خلينا نشوف. عندك 3 مشابك ورق، و2 غطي اناني، و3 مشابك ورق. صح صح مزبوط، بس ايش بعدين؟ 2 غطي اناني. صح يا انيس. هذه كانت مثال على اللعبة، بس مش ظابطة تكون مثيرة. ما بدك تلعب كمان مرة؟ ماشي بدر، بدي ألعب كمان مرة، بس خلينا نلعب بأشياء تانية غير مشابك الورق وغطي الأناني. أكيد أنيس، أصلا هاي حلاوة اللعبة. حلو حلو، تقدر تلعب مع أي شيء بدك إياه. هلا بتشوف. يلا اتفضلوا يا شباب. ماشي خلينا نشوف. شو عم تعمل؟ ولا شيء، عمالي بلعب، ما أنت قلت بنقدر نلعب بأي شيء بدنا إياه. صحيح أنيس، بس لما قلت هيك كان قصدي. خلينا نشوف. 1 2 غنمات، 1 2 دجاج، وبقرة يا بدر. بقرة؟ بالضبط. هي انت معنا حوافر البقرة كيف مزعت الأرضية. وعندنا كمان 1 2 خروف، و1 2 دجاج. وبتقدر تعرف، تقدر تعرف شو كمان يا بدر؟ لا يا أنيس، ما بدي أعرف شو جاي بعدين. أكيد لا، خلينا نبدأ بالأغنية. احذر شو بعدين، شو ممكن يكون؟ في مثال هون ممكن تشوفه. احذر شو بعدين، شو ممكن يكون؟ احذر في الوقت قبل ما الجرس يرن. وهلا بدر عارف شو في كمان بعدين؟ لا يكون جمل. لا مش جمل، بقرة. شو؟ كمان بقرة؟ تفضل يا بنت الحلوة. كفيت لحمة شبية. طلع شوف، طلع معي، عنا خروف وخروف، دجاجة ودجاجة وبقرة. وعندنا كمان مرة خروف خروف دجاجة دجاجة وبقرة. شايف؟ متوالية. اسمع، على كل حال تزعلش، بنقدر نلعب كمان مرة. طيب؟ ماشي، بس هالمرة بدون مزرعة الحيوانات تبعتك. بتعرف فكرة عظيمة يا بدر، هاي المرة خلينا نبدأ مع الفيل. ها؟ فيل؟ شو؟ أنيس أنيس، هذه لعبة، هذه لعبة مثيرة. شو مثيرة؟ خربت الدنيا أنيس. أيوة. طلع طلع مع أحلام يا سلام. شوف شوف الخروف الطائر، شوف شوف الدجاجة. عن جد مثيرة. روح يا أنيس.